بابا خويا توا مازلت كي جيت من دربي سوسة، العياري والبارود والضرب بلاش حدود. يا ماما ملا combat دربي سوسة على finale بطولة سوسة، وانتهت بفوز البارود على العياري. ال lien تاع ال combat تلقوه في اول commentaire ولا في ال description. اجا نسمعك الغرام، اجا نسمعك الرن برجولية، كنظرة مغروم، ككلمة حق. البارودي ما كبش، بسم الله ما شاء الله، عندي برشا ما تضربتش في كبش. انا واحد من الناس، انا كي نتفرج ساعة ساعة بعد 4 5 سنين في الغرام تضرب في كبش، تقول مصاب كان نربيه ملا كبش. انا تفرجت برشا كومباوات ونتفرج برشا في العرك، قليل وين يعجبني كبش، قليل وين يقنعني كبش. ديما نقول كل كبش معاركي فما ما خير منه. كنت نمن انه ما هي دايما لحد، لا بوكا حرام، لا التيجر، لا الفهد، لا الفيسبوك، لا الدمار، لا الدلاجي، لا ليكرا، ما هي دايما لحد. من اللي نتفرج نعرفها ما هي دايما لحد. كل كبش يقنعني ويفرجني نقول ال combat جاية ما عادش يزيد. البارود بالحق تضربت فيك بالرسمي، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. البارود والضرب بلاش حدود. كبش في عام سنة 2021 عمل 7 كومباوات. انت باش تحكي على كباش، كبش في عام اكثر كبش فرني عمل كومباوات في 12 شهر تسيب 7 مرات بمعدل كل 40 يوم يسيب. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية نزيدك زيادة، البارود ال combat الثامنة اليوم ينحي العياري. انا كي نقول لك عامل 8 كومباوات نزيدك زيادة اللي ما فما حتى كبش مش numéro من نحاهم. نحى نوامر نوامر صاحبي، نحى نوامر نوامر، ونحى كباش اعلى منه، نحى كباش مربوط عليه، نحى كباش اخشن منه، نحاهم. قلبي عارك من الصحة تبدان، قلبي حي هذاك اش نكسب. البارود كبش. انا نتفرج في ال combat بس العياري في ال live. شكرا اللي عمل ال live وكان ليا موت في اول commentaire. قسما عظما، قسما عظما عمل هو العياري 45 دماغ، 50. البارودي ما فما حتى دماغ ما خدموش هو. العياري ما خدم حتى دماغ مع البارود. شوف كلمة حق، لا خوف لا تميعة، نحن ناس تفرج، العين تعشق اما القلب راهو يحب. العين اللي تعشق، انا نحكي كنظرة مغروم، لا علينا لا من لاني جهويات ولا كل شيء. الكباش جوز من سوسة وفرد secteur، عيني تكلمت قالت البارود ما فماش دماغ ما خدموش على العياري. راهو عياري مدرسة، العياري تاريخ، العياري عمل لي 104 مع تسونامي، العياري كبش راهو طير قرن كباش، العياري راهو كبش بريمه ما ننكروش. اما فيس البارود ما بينش، البارود شعل فيه النار يا رسول الله، ما خدمة معاه حتى دماغ، حتى دماغ ما خدموا معاه، حتى دماغ ما خرج العياري قبل البارود. تصور انت 45 دماغ البارود ماشي جاي. لهنا نحب نقول للبياع، ونحب نقول للبارودي، ونحب نقول لفؤاد ومانجا، يعطيكم الصحة في خدمة الكبش نتاعكم. كبش خادم خادم خادم، ملا الفلاق عليك يا سوسة، ملا الفلاق عليك يا سوسة. بالحق كبش خادم بصفة غريبة. على فكرة راهو العياري أخشن من البارود، مع ذلك البارود جرينتا وقلب وبنة صارت سوء تفاهم في البطح. هذاك الغرام، هذاك الدربي، راي combat amical نسمعك، finale تونس نسمعك، finale ولاية نسمعك. اما الدربي بنا اخرى، الدربي جو اخر، الدربي بلغه الغرام يقول لك ماذا بيك تلعب الدربي huis clos. الدربي فيها برشا لاكوشات، برشا suspense، كبير الحومه زعما شكون يلعبوا على كبير الحومه، هذاك هو الدربي. فما شكون يقول لي زايد اللي عملوا مولا البارود وزايد اللي عملوا العياري. شوف نحن اخوات، نحن لمتنا هاش. ال combat هذه بديت بالبوس وتوفى بالبوس. علاش تبدا بالبوس وتوفى بالبوس؟ كان فما نبذه قديمة اكل بوستين تنسيك فيهم، وكان فما نبذه في وسط الطرح اكل بوستين الاخرانيين تدفنهم. البوس قبل الطرح باش تعرف اللي انا قلبي صافي، والبوس بعد الطرح اللي انا ما عادش شد عليك الغيظ. هذاك الغرام، هذه البنه. البارود البح، العياري خسر، العياري 5 فيكتوارات، البارودي 7 فيكتوارات. تقابلوا شكون باش يهز ال victoire الثامنة ولا السادسة؟ البارودي كان في المستوى وهز ال victoire الثامنة. مبروك على سوسة، مبروك على الفلاقه، hard luck خويا الماضي العياري. هذاك الغرام، لكل بداية نهاية، نهاية العياري بداية البارود. سوسة عندها والي، والي سوسة اسمه البارود. سوسة ترقد مرتاحة، الفلاقه يباتوا مرتاحين، عندهم سوسة وعندهم البارود وعذالين امين. حوته لوته برا السلام.